السلام عليكم، صالحة رحال معكم كي العادة. مرحبا بكم عندي في اليوتيوب. كي العادة حنديرو خط، نديرو presque هاد le modèle mais نزيدو عليه حاجات، ما نديروش حاجة طويلة parce que راني نعاني من الوقت تاع ما يكفينيش نكون نخدم. قلت لكم déjà مازال ما تعلمتش ندير المونتاج. المهم بسم الله على بركة الله. عندنا هذا الصخاص تاع الحبة، عندنا الكاسي، وعندنا القصيبات. Bon انا دوك نشوف est-ce que نخدم القصيبات ولا نخدم الاخر، mais bon ما عليناش. بسم الله. عندنا هاد الحبة كما كتشوفوا كيفاش ندخلها حتى زوج، نبلاصيها de façon نزيد نخدم لها le quatrième côté، deuxième côté نقول، parce que هي فيها quatre، فيها أربعة قبات، c'est pour ça نقول لكم quatre côtés. Mais bon بسم الله الرحمن الرحيم. Voilà، soit تحبوا تخدموا بال cassé ولا بال نتوما واش حبيتو، c'est presque c'est le même principe. شنو دوك تشوفوا الحاجة الزايدة، c'est plutôt هاد ستراس. تفتحوها d'une façon، لازم الخرطة هذيك اللي نخدموها تخرج presque كيما تخرج حبه على حبه. Voilà c'est plutôt صح واش حبيت نقول لكم. هايليك حليتها مليح cette fois-ci. عندنا هنايا عندنا وحده بيضة، نديرو les boules plutôt. هايليك معايا les boules بيوضه صغار على هذيك la rouge، la rouge كبيرة. C'est plutôt ça. دايما صباعتينا يشدو وصباعتينا الاخرين يدخلو البر. هايليك تعقد. Voilà راني وسيت العقدة هذيك. Voilà هايليك خدمت ثلاثة ثلاثة تاعنا، c'est le même principe تاع الخدمة. وشنو تسمى تشبه يتبدل، هذه هي c'est plutôt ça. Voilà c'est نحطو في هذاك الخط d'une façon. Voilà القروطة هذيك شوية تكبر par rapport، mais bon انا حليتها، يعني حليتها باش تفهموا le principe تاع le travail. Voilà حليتها شوية بزيادة، mais ما عليناش. Voilà دوك هذيك ستراس تاع الحبات ترقى الحكاية. معليش انا نلقاها، نعاود نلقاها نسكنها، نزيد تلاقى مليح. دابا راني هلكتها. Voilà جات القطة. نزيدو نديرو هنايا. حجرة. والله ما تحكرهم هاد les modèles parce que تسيبوهم في حاجات. Voilà c'est le même travail اللي حنمشيو به. Voilà هادي هي c'est plutôt ça. نوريلكم يعني les étapes ومن بعد ديرو la suite واش بدينا كيما بدينا. Voilà شوفوا معايا درنا la deuxième، نزيدو نعاودو نخرجو تحت الحبة هادي سكموها. قلتلكم سمعتيكم عندهم دور كبير. نخدمو la troisième. Bon هادي ولا لحقت لنا مع الوقت parce que à peine عندي 10 minutes normalement، mais déjà نجازو منهم رجاع 6 minutes، ça fait 4 minutes. واش لحقني la vidéo عندكم كيفاش بدينا. كملوا هكداك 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 هكداك. Voilà voilà troisième. Voilà جيبوها هنا. J'espère يا رب العالمين ربي يوفقني. أما نلحق نكملها لكم. هذه هي. Parce que voilà presque parce que درت une petite ligne بالعاني باش ما parce que على جال الوقت. Voilà نبداو هنا نديرو الكاسي تاعنا هايليك. هذا هو الموديل. وان شاء الله prochainement نزيد نديرلكم un autre modèle فيه بزاف. هاد les lignes هادوما فيهم بزاف la façon تاع التشباح تاعهم. لا حول ولا قوة. اخي كي تحبوا تزربوا عليك يا ضربتك تماك باش نكملكم la vidéo. J'espère يكونوا عجبوكم. هذه هي ناوليك le travail. Bon نعقدو لله c'est tout à fait normal. هذه هي، هذا هو le travail تاعنا. ان شاء الله يكون عجبكم. هادو تمشيو des bandes هكا، des bandes شغل des lignes quoi هكايا يجو في ال devant bien تاع شابه ou bien ça dépend. من بعد les couleurs c'est à vous de voir كيما يقولو، c'est نتوما لي تلعبو ب les couleurs vu زعما la tenue تاعكم شو la couleur و شوفو حابين تطلعو عليها comme couleur ولا ديروها unie. Voilà c'est plutôt ça. نزيدكم حبه هنا. وهي normalement نمشي côté quatrième côté هكا. Voilà نقولكم تصبحوا بخير ان شاء الله. هم يعجبوكم نديركم. السلام عليكم، تصبحوا بخير.